معك عبد الرحمن هشام. والنهارده راجعين بجهاز جديد. انا كنت بحاول اجيب مايك فما لقيتش، استخدم الايربود الصيني جميله. يا رب الفويس بس يبقى كويس. انا عدله بالاي اي والكلام الجميل ده. الاي اي خلى الناس فعلا ما عادتش محتاجه انها تصرف كتير في ديفايسز. هي النهارده بتعدل الاصوات وبتعدل التصوير وبتعدل، يعني بتعمل حرفيا كل حاجه. الموضوع بقى غريب شويه او مرعب. خلينا نقول مرعب بشكل اكتر. غيبه طويله النهارده ارجع لكم بجهاز اول مره بنفتحه مع بعض. بتفرج على فيديوهات ليه بس عجبني الرجوع بتاع موتورولا. واكتشفت ان موتورولا النهارده بدات تنزل حاجات اكتر واكتر او اعلانات اكتر واكتر عشان تبتدي تستهدف سوق معين. اعتقد انها بنسبه كبيره ممكن تنجح فيه. المنافس اللي كان في الفئه دي واختفى بقاله فتره هو هواوي للاسف. اعتقد ان نزول موتورولا قصاد اوبو قصاد سامسونج وقصاد الناس دي كلها ممكن يعمل فعلا تنافس شديد، والاسعار ممكن تبقى في صالح المستخدم قبل ما تبقى آه، عليه يعني. زي ما شايفين الفترة دي الجهاز اللي معايا النهارده هو جهاز موتو ايدج 50. العلامة بتاعت هلو موتو موجودة. هلو موتو دي من زمان تقريبا، ده السلوجان بتاعه بقاله فترة، يعني بقاله عقدين من الزمن، 20 سنة أعتقد. الجهاز اللي معايا المفروض إن هو 512. خلينا كده نراجع تاني. المفروض الجهاز اللي معايا 512 و12 ده و5200 ملي أمبير، ومكتوب دولبي أتموس كساوند، ومكتوب البروسيسور بتاعه كوالكوم 7 اس جين 2. لا نفتح العلبة وبسم الله. أول مرحلة الجهاز ضمان عدة. جايب إيه يا عم الفضل كفر. مفهمش ده اللي هو صوته اللي هو الدبوس. أهلا كتاب تعليمات محفز بيفتحه. لا نرجع الحاجات دي زي ما كانت حتى. خلي بس معانا الدبوس بره. جهاز نحطه على جنب. ناس محترمة لسه بتجيب بس الشاحن. العلبة ده كام وات اللي بيجيب؟ والله مش كاتبين أو كاتبين، وأنا 89 حاطينه بشكل كده بقى شوية 89 واط. أعتقد إن هو كويس، يعني أعتقد هيشحن بسرعة يعني. والتايب سي تايب سي الماتيريال بتاعت الكيبل كويسة جدا الصراحة. ماشي، أنا نحط ده على جنب. خلينا برضه نحط ده كده على جنب. نمسك الجهاز. جهاز بريميوم جدا يا جماعة بجد. الظهر بتاعه قريب من الجلد. مكتوب إن الكاميرا بتاعته 50 ميجا بكسل. في حاجة مكتوب فيها او اي اس وفتحة عدسة 2 الترا بكسل. طبعا ما بفهمش قوي في الكاميرات الصراحة. دولبي اتموس موجودة هنا. الشريحة من تحت والباور، السماعات، مدخل. الدنيا الحمد لله جميلة. خلينا نفتح ونبتدي ننقل الموتو مع، يعني محترمين أوي في الحتة دي أو مشجعين أوي لحتة هالو موتو. هنلاقي نبتدي نفتح وننقل الحاجة من ايفون للاندرويد. انا متحمس جدا لتجربة الجهاز حرفيا. خلينا نبتدي معاه ستيب باي ستيب ونشوف الجهاز ده ممكن يوصل لحد فين. بعد ما هنقل الحاجة هعمل فيديو تاني هنشوف فيه الجهاز، هنشوف فيه الكاميرا بتاعته، هنشوف الاستخدام، هنشوف هو نقل في قد ايه. ان شاء الله يبقى فيه مراجعة والتانية والتالتة على الجهاز. الشاشة بتاعته عجباني جدا، متشبعة جدا بالألوان. معرفش إذا كانت ده بجد ولا لأ، بس هو مكتوب إن هو فيه مليار لون للبكسل تقريبا، حاجة كده. فخلينا نجرب
جهاز ونرجع لكم تاني. ان شاء الله تبقى راجعه ابديه بقى. اشوفكم في حلقه جديده.